تعالى بغرفة فاطمة الزهراء جلس على ذلك القاب. نصبي نصبي يا زهراء لابن جبا من عزية مسموم يا زهراء ترى باقي الملية جبا يا زهراء بالسموم مقطعين ومعلوم خد علوم قلبك مثل قلب مذوبين ولا حضرتي عد وفاتي الحزينة وين النبي والمرتضى راعي الحمية وش حال فاطمة الزهراء مولا سعد حبيبي سعد يا الغالي فاطمة تنادي ما لفت من طوس أخبار مدري متى الغياب يلفو يا أهل الدار مدري متى الغياب يلفو يا أهل الدار علي علي إيه إيه اسمع يا طوس ردي من لفى الأرضك بحيلة لا تفجعيني بالربا خلي سبيلة خافي من المأمون هالفجر يغيلة وسلمت أمري للولي الواحد القهار علي ليش يا زهراء عزيزي لا يخيل رجس هارون ما في بني العباس واحد يدعم كلهم مرات الشرب أولادي يريدون بس العسيحهم فني وأمواتهم نار جاوب مطوس مولاي ردت عليه طوس قالت يا حزينة ابنك يا محزون الرضا لا تلقضينا شوفي منازلكم خلية بالمدينة ونوحي عليهم يا حزينة ليل ونهار نوحي عليهم يا حزينة ليش يا طوس زهراء انا اللي عندي واحد انا اللي جاني واشتراني باختياره وجيت مطيع مسلمه حتى المنام ويوم وطى ارضي بشرني بشاره احوى ضريحه واستوي مقصد الزوار احوى ضريحه واستوي مقصد الزوار صوتك يا حبيبي تعتبين علي يا فاطمه تعتبين علي يا ام الحسن والحسين يم الحسن عبج على العنان والراس سمعي يا زهراء يم الحسن عتبيج على العينين والراس إن كان شفتي ليل سد بالخيل ينجا يم الحسن عتبيج على العينين والراس إن كان شفتي ليل سد بالخيل أخي المطروح مثل البطل عباس إن الأياد انقطع يمين واليسار إن الأياد انقطع يمين واليسار يلا وياي وياي يمي الحسن عجبج على العينين والراس إن شان جبتي لجسد بالخيل انت ولا اخر مطروح مثل
ابن البطل عباس وإن الأيادي مقطع اليمنى واليسار إن الأيادي مقطع اليمنى واليسار جواب حبيت علي كان أمس غير مقبول واللي بوادي كربلة باتوا بلا قبول أسمعتي يا زهرة كلهم أظل ما سواي حال طيور أجبي عليها يا حزينة ليل ونهار أجبي عليها يا سمحتين عن بغداد وعجبك على بغداد والمرمى مكسور باب الحوايج جثته ما حد قبرها وين كان ما رحتي وسألتي عن خبرها حتى اليهودي النصارى بدت استنكار حتى اليهودي النصارى بدت استنكار يا خويا يا غالياتك وخا خويا يا اسمع علي علي وش تقولين يا زهراء منهم بشاعر الرهم الخفي خراسان وياي اقراها وياي منهم بسامرة منهم في فراسة ومنهم بر الطيبة ومنهم بر الكوفة وحهم علي مصيبة المذبوح وحهم علي مصيبة المذبوح حطشة كل المصايب كل المصايب لا تحسبوني للرضا في طوس ما في ولا إلى بغداد ما رحت لو تعني كلكم عليكم لوحت والجيب شقيت وعظام علي لنا عناي على حسين وعظام علي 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 الى الزهر منهم بسامرة منهم في خراسان منهم برد طيبة منهم برد كفار وحظم علي مصيبة المذبوح حطشان وحظم علي مصيبة المذبوح حطشان كل المصايب كل المصايب أولتها مصيبة حسين المصايب للمصايب ولد مصيبة حسين اقرأ وياي اقرأ وياي وياي شعار للكرطمون لا تحسبوني للرضا في طوس ماشين فلا إلى بغداد ما رحت وتعني رحت الشعر شكل جيبي لا تحسبوني للرضا كلهم عليهم لوحت والجيب شكيت وعظام علي عناي على حسين وعظام علي عناي على حسين وطرق القدوس يا لها من مصيبة ألحت على الأحشاء الزفرات